يلا يلا شباب. عبودة، كريم، محمود، يلا يلا. انسحاب انسحاب يا أوباش. يا سيدي اليوم عنا برغل وبصل، جوعان كمان عنا شوي فليفلة حمراء. شو يعني ما عنا غير برغل؟ كل يوم برغل؟ ولك شي نهار اطبخه لحمة. كل يوم ما بقدر امشي 50 متر واروح على التواليت من البرغل. ما بدي برغل، ما بدي، ما بدي، ما بدي. اهلا شباب، مرحبا شباب، اهلا اهلا سيدي، اهلا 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 سيدي، انا بدي بابا. سيدي سيدي انا جوعان. احترام سيدي. استعد استريح. انا اسمي عبودي، يلا مشيني. سيدي أنت سيدي، ما أول مجرم بالعالم، أول مجرم بالعالم بشار الأسد. يا سيدي نحن لازم نقبل هذا التقرير العالمي يا سيدي. وانت مو اول مجرم بالعالم، بشار الاسد هو اول مجرم. يعني هالحمار اول مجرم بالعالم؟ يا عبودي اسمع مني، هذا كلام مسخرة. شو هالمسخرة يا حبيبي؟ الجرائم كلها مذكورة هون. شرف سيدي، هذا الحمار قتل شعبه بالكيماوي والأسلحة الممنوعة. لك يا عبودي ليش ما عم تفهم مني؟ هذا الكلام كله ما مزبوط. الأخبارية السورية بتقول بشار الأسد كويس. أنا ما بعرف مين كتب هذا التقرير. لك إيمت طلع هذا من مجرور الخرا؟ العمى اخروق وجبان بده يتحداني. هو بده يتحداني؟ هذا المنغولي صار له 12 سنة عم بيحارب إدلب بدون فائدة، وهن انقتلوا آلاف العساكر من جيشه. اكتب كلماتي إلى الأمم المتحدة. أولا هذا مو بشار الأسد، بشار الحريمي. ثانيا هو قتل ملايين من شعبه بس مو كتير. ثالثا يقتل الأبرياء بالكيماوي والفوسفور، هذا شغل نسوان. تفو على هيك عالم. إذا هو رجال يسترجي يدخل إدلب بدون طيران. بس لحظة، رايح على التواليت وبرجع. أخ يا بشار، قلب حيوان، ما بعرف شو بدي أفوت أعمل فوقك بشار كلب. سيدي احترام سيدي، احترام سيدي. يا شباب إذا بتحافظوا على حياتكم اهربوا.